السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة ابتهال الإبداع، وأتمنى أن تكونوا جميعا بألف خير. اليوم يعني ارتأيت باش نقدم لكم الصدر نتاع بالكريستال والورود، وهذا اللي راه داير ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي. أنا خدمت هذا وزدت خدمت هذه تاع la robe، هذه تاع الحزام. كي تخيطوا الحزام هذه تلصقوها عليها، وهذا تاج ثاني بالكريستال الورود، وهذه pochette، وهذا ثاني مشبك تاع شعر. اليوم وريتكم فقط واش خدمت، ولكن في الفيديو الجاي ان شاء الله نقدم لكم الطريقة تاع هذا الصدر، وهي نفسها تتكرر هنايا بالكريستال في الحزام وفي التاج هذا وفي ال pochette، وثاني في هذا مشبك الشعر. يعني في الفيديو الجاي بإذن الله نقدم لكم الطريقة كيفاش تخدموه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.